وحملناه في البر والبحر ورزقناه من الطيبات وفضلناه على كثير ممن خلقنا تفضيلا وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد القرى المهجرين إلى الجنات النعيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد. من عمل صالحا لنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بجلام للعبيد. أستغفر الله الغفور الرحيم لي ولكم ومن آمن وأسلم وسائر المسلمين أجمعين. أيها الناس لن ينفل يا سرومو اعلموا يرحمكم الله الله كنودا غسنيما يوم أن يوم هذا أقدم كلم في قوتنا يوم قوتاني عجيم أقوتك بقورغني أجمع الله حرماته الله حرمان أردرو وسانه أرفين شانين درو وصرفه أورغين ددي وجعله أرني أركي قوتنا لكم أكون دعني عيدا فما فويا فامناي فاكسروا أقدم كمون دي لنجي قوتنا يلي الحمد لله والاستغفار أستغفر الله وتعجيل أرنا أدرون تاقونا الله دعني رب العالمين أعلمكم أن الله واي أنا بغندي لنجي قوتنا زكاة الفطر أنا منا مدن جاكم بغندي فإنها منا مدن جاكم فايدة سنة سنة نياي وردها رسول الله الله فارن يمي عندك كم فلاغولي توكما صلى الله الله إننا عليه أو فارن كما وسلم أرغنا كيسي على كل كبير كيسي غور سوغرانا منا مدن جاكم بغندي وصغير أرغنا بسوا ذكرا أنغنا يغويبا أو أنثى أنغنا غريبا حرا غورنا غنانا وعبيدا وقومي وعبدا وقومي غنانا من المسلمين الإسلام عند منجوا مودبان على كل نفس يمكن تبسمها بيسا النبي تعالى فرسنا مودنا عليه السلام كيسنا مغامها وتودي كاغا من نمر جاكان من كني كل أيس القوم يلي سرو بيرهم الجلنا كيبيا على بغاني كينيا أهل ذلك ذلك البلد أحد بنتم كونوا بين كيبيا من بري يلي بوري نياغاني وسائري مسائل نياغاني أو سلطي مسلطي نياغاني أو تمر مدمر نياغاني أو جيتي أو جبيبي أو جبي majabe nyagani أو awati تاتين makatika wande أو nyagani دقني magani soge nyagani gadi أو جرة mamaka nyagani أو ورج mamaro nyagani وغيرة. yono kunti إذا كان لعل jelila ala suganya قوة قومي sorobi hamani kenya درجة منهم nakara wajja kamani baka kendi وهو atana ala sukoro kunta kendu afo jani صغير abu chinnenya ni يخرج awati ntono mi kamatil buri alu buri taganya bana يخرج anke nyimmanke ma anke ntunga ngabaga nini على كل على abdi baka ko maga سيده immanke anke megale kabani bonga وتخرج ay le me hawa baga nini عن الولد dara ngabaga nini an waladi bakire me maga صغير alle ngale mana mo chinnanga التي wala le mina kebiya لا مال na له bure ganta ma manke nyaga he ويخرج anga baga nini gadi عن والديه baka jarno filimina mudenga urindo helle gani ويخرج رجل igo ya garanga baga nini زكاة الفطر minna mudu jakanga baga nini an kulli muslim مسلم maka silami sima tajimuna naqatuhu wa nafa'anga dalla jami
وعن مكاتبه على مكاتبنا وإن كان هل مكاتبنا لا ينفق أن أنت نفعني عليه يا كما لأنهم بل مكاتبك ومياني عندنا بعد أغرقت بكما هو كده عندنا أسألكم أخوكياني ويستحب إخراجها إلى من نمولك جاكنا إلى بغند خانداني إذا ترى الفجر يلي ساد خغنا إنجي يوم الفطر يلي بانان كوتاي لقوله تعالى كلن كدغا من دغني قد أفلح من أتي من التقد كتا تجاكا من نمول جاكا بغندي وذكر اسم علي ربه تاو مشيك أنت ولا في كون معلوم غاريني فصلى على غرا وصلى ويستحب إلى إخراجها من نمول جاكا بغندي قبل خانداني القدوم سارم بيچاري إلى المصلى كتسلى غركيده وليس ذلك كم نمر جاكلكم منا في الأدهية يحيى بنجندي الله أكبر الله أكبر لا إله كما ترى سنتي الله كما الله غريب الله أكبر ولله الحمد تيجي الله دعني يا أيها يا الناس سرو اعلموا أغنتي يرحمكم الله الله كنا غنيما قد مدى عليكم رمضان سوما سونكي قاسون أتانا غايك تقوي وهو أتي سوما سون قاسو شهر مبارك قاسو أني أبركانتين يعني قاسو كياني يغلل فيه إذا شيطان ركوسونا وتكسر فيه البركات أبركين قاقا قبنو التي قاسو كياني أنزل فيه قرآن القرآن ينقا كينيادي هدى كان يعني للناس سرنا وبينات أرفتا بانجي من الهدى قل كان فمن سهل منكم سيرسوا سيدا قاسو كي قل كندي فليصمه أنجل نكين شمالي من كان سيرا مريضا غراني واتنيا غنا أو على سفر manga terene yakama فعدة anna jatende من أيام gelli koto tananwa toro ko sunga sunga be yuridu Allah الله بكم اليسر alla kenna nowe nya mota gai wala bikum al-usra anta qote mota gai ولتكبروا waltukil iddata agana jatun te ma tamfil ko ma tanji ke ولتكبروا الله